فيديو جديدة اللي جيت نشارك معكم فيها آخر المشتريات اللي درت عند بائعات في الانستغرام. وواحدين خديتهم في مراكش. دونك بين هادو الجوج غادي نوريكم شنو آخر حوايج اللي خديت والرأي ديالي في كل حاجة بطبيعة الحال. هادشي اللي كاين. المهم سمحوا لي البنات كندخل وخرج في الهضره. والله صعيب البنات تحطي شي حاجه وتبقاي تصوري، والله العظيم تجي شي حاجه تجيك حشومه. المهم اول حاجه خديتها عندها عند واحد السيده. نبدا هي الاولى نقول لكم شكون هي. اول حاجه نتفقوا عليها عافاكم، راه حتى مثلا نبدا بها الفيديوهات. والله البنات اقسم بالله الى هاد الحاجات اللي كنوريكم دابا راني انا مخلصه عليهم فلوسي، راني ما كنديرش الدعايه نهائيا، ما كنديرش اشهار، ما كنديرش لا بوب نهائيا ابدا. يعني البنات هاد السيده هادي تعاملت معها، شفت شنو اللي عجبني عندها رخيص باليا مقارنه مع بائعات وحدين اخرين، وخديت عندها داكشي اللي جاني انا في المناسب في المتناول ديالي انني ناخذ. اول حاجه هي هاد البورت بوجي. البنات اللي متابعيني من البدايات ديالي كنت درت لكم مشترياتي من اكسيون. فاش كنت درت هذاك الفيديو كانوا جاوني بزاف ديال البنات كيقولوا لي لا مايا داكشي راه غالي بزاف، راه غلاو عليك، داك الاثمنه ماشي هما هادوك اللي كيتباعوا في اكسيون، راهم تيزيدوا في الثمن بزاف، راه الى اكزاجير بزاف ديال الحوايج. فاش تكونتاكتيت مع السيده قلت لها راه شنو قالت لي حنا راه تنخلصوا الترونسبور كدا بزاف ديال الحوايج. المهم انا عذرت هذيك السيده، هي حره. بالنسبه للحاجه اللي عجبتني ان هاد السيده هادي كنت شريت في الفيديو الاول ديالي نفس هذا البورت بوجي كنت خديته عند السيده ب 180 درهم. حسباتو ليا ب 180 درهم. باغ كونطخ هاد السيده هادي حسباتو ليا ب 150 درهم اللي هي ناقصه 30 درهم ديال الفرق. فمهم بالنسبه لكم مع البنات راه كاين فرق 150 حتى 180، راه 30 درهم ديال الفرق راها باينه وواضحه. خديت عندها نفس هذه، راه ديجا كنت وريتها لكم البنات في المره الاولى. الشكل ديالها البنات كيجي زوين، فيها واحد الدجاجه الفوق. غادي نخلي لكم لا فوتو ديالها في التحت، او الفيديو ديالها نخليه لكم لتحت كيبان كيفاش كتجي فوق الطبله. الشكل ديالها كيجي انيق البنات، وحتى في المنظر ديالها كتجي زوينه بزاف. انا كانت حمقاتني ولدرجه ان حتى الفرق ديال 30 درهم راه باين. المهم البنات اللي بغاو يسولوني على شكون هي هاد السيده هادي، سميتها شوبينغ سكينه. فريمون كتبيع داكشي غزال والاثمنه والتعامل. هادشي اللي كلشي كومونديتو عندها راه جاي شهرين دابا باش انا كومونديتو، وكل مره كنقولها زيدي لي هادي بغيت هادي، زيدي لي هادي بغيت هادي، زيدي لي هادي بغيت هادي، حتى لقيت راسي مكوموندي عندها خير الله ديال الحوايج. فقلت نتقاسمهم معكم هكا. كومونديت عندها البنات بيجاما حيتاش كتبيع لي بيجاما ديال بريمارك. كومونديت عندها هادو كتجي بحال هكذا، هما كيجيو في بواطات، هادو كيكونوا في بواطات. خديتهم عندها بهذا الشكل هذا. السروال ديالها تيجي بحال هكذا، و كيجي فيهم هما البنات كيجيو معاهم هاد لي بوند هادو اللي كيداروا على العينين، وكيجيو معاهم هاد القشرات هادو ديالهم. كيكونوا كلهم في واحد الباكيه. هي زولات الباكيه ديالهم نزولا على الطلب ديالي، حيت انا اللي قلت لها غير حيديهم باش ما تجيش في الكيلو هكا ثقيله، باش ما تحسبش في لا نافيت ثقيله. هادي علاش. الحاجه الثانيه هي هاد القشرات هادو مع هاد العيبه هادي، وحتى هي كتجي بيجاما ديالها بهذا الشكل هذا بجوجهم فيهم لي زيتوال. البنات انا خديت طاي ام، والطاي ام ديالهم البنات راها كبيره، ردوا البال. بالنسبه لي انا حيتاش كنلبس دو اكس ال، دونك الام ديالهم هي هذيك تجيني، هي هذيك زوينه. والفوق ديالها تيجي بهذا الشكل هذا. سمحوا لي البنات، فوالا
كيجيو مقبوطين هكا، حتى السروال كيجي متقبوط من التحت. هذا هو الشكل ديالها. بالنسبه لهذه البيجامه الثانيه كتجي فيها هذه فيها ماو وكتجي دايره بحال هكذا، فيها مكتوبه فيها ماو. البنات راهم ماشي سخان بزاف، راهم خفافين شويه، ماشي داك الغلد اللي كيبغي بيجامات سخانين نيت لا، راهم غير زعما سخانين غير شويه. والتقشرات ديالهم كيجيو بحال هذا الشكل هذا في الغوز والنوار. وبالنسبه للبنطلون كيجيو هكا، كيجي ليوبار بحال هكذا. انا من العاشقات ديال ليوبار، كيحمقني كيف شفتها قلت لها هذه بغيتها عجبتني، وتبارك الله ما كانتش متردده، مشات خداتها ليا في بريمارك. هي البنات تتصور لكم شنو كاين في بريمارك او شنو كاين في اكسيون، وكتمشي تاخذ لكم داكشي اللي بغيتو في لي طاي ديالكم. التعامل ديالها زوين، انسان عندها الخاطر، عندها الصبر، تتبغي كلشي يكون متور، كلشي يكون مدقق. انا خديت كيف قلت لكم داكشي اللي بان لي انا عندها رخيص. غتشوفوا من بعد انني كنشوف الحاجه اللي بانت ليا فريمون رخيصه، لان المره الاولى ما كانتش عندي خبره نهائيا، و ما عرفتش كل واحد زعما الله يحسن العوان، كل واحد وشنو كيقول على سميتو على السلعه ديالو. مي انا نتوما قولوا لي البنات الا بانت لكم شي حاجه غاليه قولوا مايا راه هذيك الحاجه خديتيها عاود غاليه. فنتمنى تكونوا مفاهمين معايا. كنت كومونديت عندها بحال هاد لي بونطوف هادو وما لقيتهمش عندها، فاضطريت خديتهم عند واحد السيده واحده اخرى. كيجيو بحال هكذا. هادو في الحقيقه خداتهم ليا صاحبتي كادو، تالمون شافتني عجبوني. انا كنت شفت عندها واحد الموديل اخر كيبان زوين على هذا فريمون. مي ساكنه فاش مشات باش تجيبو لقاتو خرج من ستوك، ما بقى شيء. فصاحبتي شافتني تالمون بغيتها وكوموندات ليا هادي عند واحد السيده اخرى. تنسولها عند من خداتها وراه نقول لكم الا كنتو انتريسي البنات ما تنصح. خديت عندها هاد لو فامو بلاطو البنات. هاد البلاطو هذا اللي تيجي درتي نحلو معكم البنات باش تشوفوه كيفاش كيجي قاصح. فوالا هذا كي شفتو عند سكينه قلت لها هاد البلاطو بغيتو، لانني حتى هاد البلاطو كانوا داروها اسواق السلام، وكنت وصيت واحد صاحبتي باش تمشي تاخذو ليا. مالوغوزمون لقاتو تقادا، مشات قالت لي مايا مالوغوزمون راه ما بقاوش تقاداو، كانوا دايرينو اسواق السلام. تيجي بحال هكا البنات، فوالا بحال هكذا. تحطي فيه الماكله ديالك او الفطور ديالك على الصباح هكا سور لو لي، ولا الا كنتي في الفراش هكا باغا تفطري راسكي. فريمون هذا غزال البنات. وحتى تحطيه بحال هكذا وتاكلي ترونكيل فوق الفراش، كيجي زوين بزاف. دونك خديتو لعندها. شنو مازال اللي خديت؟ بقاو معايا البنات. راه خديت عندها هاد جوج ديال الكيسان اللي مكتوب فيه مستر رايت اند مسز رايت. باش نوريه لكم. فوالا كيجو بحال هكذا. هاد لي فامون فيغ البنات هاد اليامات كنشوفهم بارتو. كيجي واحد فيه لو موستاش بحال هكا على ود راجلي، وهذا على وديتي انا فيه مسز اولويز رايت. غزالين البنات عجبوني، قلت لها هادو بغيتهم سكينه كومونديتهم فريمون. هاد انا كيعجبني بحال هاد لو ستيل هذا. الحاجه الاخرى البنات اللي خديتها هي هاد الطبله هادي اللي تجي بحال هكا الكبيره ديالها. تجي بهذا الشكل، فيها رجلين كيجيو فيها هاد الرجلين هادو. نمونطيها ان شاء الله البنات ونوريها لكم. وكتجي فيها واحد السوينيه اللي كتجي دايره بحال هكذا. كتجي شكل ديالها سامبل، انا خديتها بحال هكا، وفيها هنايا مرايا البنات. حتى نمونطيها البنات ونوري لكم الشكل ديالها كيفاش كتجي. البنات خديت سامبل حيت كاينين اللي فيهم هنايا بحال
خاوي مخرمين. لا خديت انا هادي هكا سامبل، وخديت الدواره الكبيره الديامتر ديالها ها نتوما كي كتشوفوها البنات قداشنا هو. المهم هادي البنات فاش غادي نحطها ونمونطيها راه غادي نخلي لكم الفيديو ديالها كيفاش كتجي. شنو باقي خديت عندها؟ خديت عندها بحال هذا اللي كنت وريته لكم في المشتريات اللي كنت خديت من عند لاكاسا. خديت عندها وحده اخر، هذا صغر من هذاك شويه الا ما خفت نكذب او لا قد والله ما عرفت. المهم 35 في سنتيمتر ديالو. حتى هو بلاطورنا هكا الا كتحطي فيه في البوفيه هكا وكدوريه زوين. تقريبا حتى هو خديته بنفس الثمن باش خديته عند لاكاسا. شنو خديت باقي من عند سكينه؟ خديت من عندها اخر حاجات اللي خديتهم من عند سكينه هي هاد البلاطو هادو. هاد لي بلاطو هادو صراحه دائما تنبغي نشريهم بصراحه البنات، تلقاهم بواحد الثمن خيالي. من كاين اللي كيبيعوا 120 درهم، كاين اللي كيبيعهم ب 95 درهم، كاين اللي كيبيعوا 100 درهم. المهم انا جاوني غاليين صراحه تقال. سكينه دايره لهم ثمن ديال 80 درهم او 85 درهم ما بقيتش عاقله، والاخرين اللي فيهم الجيمات دايره لهم 70 درهم. ف غير كيف شفتهم البنات طرت عليهم هادو فوالا، وخديتهم بجوجهم. خديت جوج منهم، جوجهم في البيض، فيهم الالوان البنات، فيهم البيضين وفيهم الكحلين، وخرجوا دابا حتى وحدين فيهم عوض هذا البدي هذا الزاج. كاين الزاج شكلهم زوين، وحتى في الطبله الا كتحطي فيهم الفاكهات ولا هادشي في الفطور تيجيو انيقين. انا صراحه الا تلاحظوا انني كيعجبني هادشي ديال البوا. اي حاجه فيها الخشب فريمون ولات لامود دابا، ولا كلشي كيحطها، ولات كتجي انيقه في زعما في السيرفيس ديالنا وفي الطبله ديالنا. دابا غادي ندوز معكم قبل ما ندوز معكم شكرا اختي سكينه على لو باكي دو شوكولا، ميرسي. انا اللي خصني نقول لك ميرسي لان فريمون برزتك معايا. كل مره تنقولها بغيتها جيب، لا بغيتها جيب، بغيتها جيب، بغيتها جيب، بغيتها جيب، زعما روبلتها ديال بصح، ولكن في الحقيقه عندها داك لو باسيون ديال لو كليون كتخليه مرتاح وباغي زعما يتقدى. فريمون شكرا لك اختي سكينه على التعامل ديالك معايا. والبنات انا كنأكد لكم شوفوا البلاصه، قلبوا قبل ما تشريو. الا بغيتو تشريو شي حاجه قلبوا قبل ما تاخذوا هذيك الحاجه باش تختاروا فريمون الانسان اللي كيستحق انكم تاخذوا من عنده. الله يحسن العوان. انا مثلا نقول على حتى شي واحد حتى شي حاجه، غير هو شوفوا البلاصه اللي نتوما تاخذوها، سيروا على قدر الاستطاعه ديالكم، حيتاش ما نتبعوش الموجه ونصدقوا في شي حاجه ماشي هي. البنات النصيحه الوحيده اللي غادي نقدم لكم فاش تبغوا تشروا من عند البائعات، فحاولوا تفيريفيو كل واحد بشحال تيبيع، عاد تاخذوا من البلاصه اللي كتناسبكم، لا في الثمن ديالها لا في كلشي. هذه من ناحيه الوصيه الوحيده اللي غادي نقول لكم. دابا غندوز معكم الحوايج اللي خديت من لاكاسا وميروهم ومن اسواق السلام. عند ميروهم البنات مشيت وتلاقيت هميزات اللي عجبوني بزاف وقلت نشاركهم معكم. اول همزه هي هاد لي سوطاس ديال الخشب اللي تيجيو فيهم 4 ديال لي بياس بثمن ديال 39 درهم. خديتهم عند ميروهم البنات ب 39 درهم، فيهم 4 بياس كيجيو بحال هكا السوطاس. كنت بغيت هذوك اللي كيكونوا هكا محفورين من الوسط، ما لقيتهمش، لقيت عندهم غير هادو سامبل بحال هكا وخديتهم حتى هما زوينين بحال ديال الغرض. تنتلاقى مع دوك المحفورين نعاود ناخذهم، علاش لا. من عند ميروهم دائما خديت عندهم هاد اللعيبه هادي اللي تيداروا فيها لي كلينكس هكا وسط الكوزينه، وسط لا كوزين، بثمن ديال 79 درهم. عجباتني بزاف، الثمن ديالها زوين ومناسب، وحتى في الشكل ديالها تجي انيقه فاش كتحطي فيها لي سيرفيات البنات. عند لاكاسا خديت عندهم
هاد لي سوبلا هادو اللي كتحطي فيهم الماكله بحال هكذا شويه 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 هكا، ولا تحطي فيها الكاس ديالك والبتي بان ديالك او اي حاجه ساندويتش ديالك ولا اي حاجه. هادو البنات خديتهم عند الكاسه بالثمن ديال 60 درهم الوحده، قولي 70 درهم الوحده. صراحه الثمن ديالهم قاصحه شويه، ولكن الشكل ديالهم زوين عجبني. في الحطه كاع في الطبله تيجيو زوينين، هما الثمن ديالهم عالي شويه ولكن راه زوينين. عند لاكاسا دائما خديت عندهم هذا الفوتوفور هذا كيجي في اللون كري، الشكل ديالو غزال البنات وانيقو حلو حلو بزاف، حتى الديزاين ديالو غزال. هذا كنت خديته بالثمن ديال 29 درهم، عجبني بزاف، قولي 30 درهم، غزالين البنات. شكله زوين وعجبني، حتى في الديزاين ديالو غزال فريمون. انا هذا لقيته في الانستغرام تيتباع ب 50 درهم، ولقيته عند لاكاسا ب 30 درهم. شوفوا لي الفرق. دائما عند لاكاسا خديت عندهم هادو اللي كتحط فيهم كيتحطوا فيهم لي برجر ولا عاود الماكله وداكشي، وهنا كيتحطوا لي صوص ولا لي فريت ولا المهم شحال من حاجه. خديت جوج، واحد ليا واحد راجلي، كيتباعوا في برا ب 90 درهم وخديتهم عند لاكاسا ب 90 درهم. ما عرفتش علاش دايرين فيهم الثمن بالاورو 90 درهم، باغ كونطخ انا خديتهم عندهم ب 99 درهم الوحده. دونك عاود كنقول راهم غاليين ولكن كيجيو في الحطه زوينين. هادشي اللي غادي نقول لكم. انا هادو ما غاديش نقول لكم عليهم ميزات ولا، مي انا هادو شي حوايج اللي عاجبيني وخديتهم. هذا مكان فهمتوا البنات صراحه تقال. عند اسواق السلام دائما في نطاق الخشب خديت هذه اللي كيتقطع عليها الخبز او الكومير او هذا باش كيبقى داك التفرتيت لتحت. هاد البلانش خديتها ب 109 دراهم عند اسواق السلام. ودائما عند اسواق السلام باش ما نكثرش عليكم بالهضره وجبت لكم الفيديو طويل بزاف، خديت عندهم هذا وحتى جيت للدار وبقى فيا الحال. قلت علاش ما خديتش منه جوج، علاش خديت غير واحد وبقى فيا الحال بزاف. كيجي بحال هذا الشكل هكا كيداروا فيه لي صوص ولا هذا، فريمون بقى فيا الحال بزاف. علاش خديتي واحد؟ والله قلت ما عرفتش فين كان عقلي. كان الثمن ديالو 21 درهم ولا 25 درهم شي حاجه بحال هكذا، ولكن بقى فيا الحال البنات. علاش ما خديتش الثاني؟ غنقلب عليه حتى نجبد حيت ماشي ديما تنمشي انا لمراكش، مي فاش كتكون الفرصه وكتمشي بحال هاد الحويجات كيطيروا دغيا. اصلا ما كانش بقى عندهم فيهم بزاف، ولكن ضروري ما خصني انني نقلب على الثاني ديالو. نداء صحاباتي كاملين الا لقيتو هذا خذوا ليا على هادشي البنات غادي نقول لكم السلام عليكم، خليت لكم راحه البال حتى الفيديو جديد ان شاء الله، ونتلاقاو. دائما ما تنساوش تخليو لي تعاليقكم زوينه تفرحني، وشكرا لكم بلي لايك، وشكرا لكم بالتتبع والوفاء ديالكم ليا. بسلامه عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش تخليو لي الا كنتو جدادين عندي خلوا لي شي كلمه زوينه حيت بغيت نعرفكم وتعرفوني. وثاني حاجه اشتراك والضغط على الزر ديال اللايك. يلا بسلام عليكم حتى الفيديو الجديده ان شاء الله.